ليك استاذ، بلاقي عندك شي بيلبق مع الكحله؟ شي بيلبق مع الكحله؟ شو رايك هيك بشميز او تنوره او بنطلون او فستان؟ فستان، yes yes، فستان، فستان بيلبق مع الكحله. يعني بدك فستان تلبسيه هيك مع جاكيت لونه كحلة؟ no no no، جاكيت جاكيت يا استاذ بعز دين الصيف، no no. بدك شي هيك مع الاكسسوار، حلق، عقد، خواتم؟ no، ليك انت فرجيني ايش عندك وانا بقول لك ايش بدي. ايه تكرم عينك. يلا. شو رايك بهيدي؟ no no، ما بيلبق على الكحله، غيره غيره. ما تقولي لي هلا. هيدي حلوة. no no no، غيره، هيدا بيقتل لون الكحله، no no no. اوه اوه، هيها، ما تقولي لي لا، هيها. هيدا كتير حلو، كتير بيلبق له الكحله. no look look. هلا مين بدك تشتري فستان يلبق مع اصبعك الكحله؟ اصبع الانتخابات قالوا لي ايزو ب 24 ساعة بيروحوا، صار لهم 4 ايام وبعدهم مثل ما هن، فقلت بشتري لهم فستان هيك بصيف انا وياهم. look مش حلو، رولي رولي مش حلو، مش بيضحك ضحك. look look like this.